اليوم رح نتعلم كيف نصنع توقيع إلكتروني احترافي للبريد الإلكتروني بطريقة سهلة وفي خلال 5 دقائق. تابعوني. مرحبا وأهلا وسهلا فيكم في قناة DIY Lab. عشان نقدر نصنع التوقيع الإلكتروني نحتاج نفتح الرابط newoldStamp.com. راح أحط لكم رابط الموقع تحت في صندوق الوصف. بعد ما ندخل على الموقع نضغط على Free Signature. راح تفتح لنا صفحة فيها نموذج للتوقيع الإلكتروني. نبدأ بإضافة البيانات، على سبيل المثال الاسم، المسمى الوظيفي، الشركة، رقم التليفون الأرضي، رقم الموبايل، الفاكس، الموقع الإلكتروني، الإيميل إلى آخره. نبدأ بتعبئة البيانات المطلوبة، وإذا كان واحد من البيانات غير متوفر نترك المكان فاضي. طبعا مثل ما تلاحظون بإمكانك تغير لون وحجم الخط على حسب الرغبة. بعد ما نخلص نختار لوجو للتوقيع، على سبيل المثال شعار قناة اليوتيوب أو شعار الشركة اللي تشتغل فيها إلى آخره. مثل ما تلاحظون ممكن نغير حجم الصورة للحصول على حجم يتناسب مع التوقيع الإلكتروني. ثم نقوم باختيار التمبلتس، يعني الشكل العام للتوقيع الإلكتروني. بالإضافة نقدر نضيف حسابات للتواصل الاجتماعي المتوفرة، على سبيل المثال فيسبوك، لينكد إن، انستغرام، تويتر، وإذا مش متوفرة نترك المكان فاضي. بعد ما تختار نضغط على كلمة Save and Install. نقوم باختيار نوع الإيميل. بالنسبة لي أنا أستخدم الجيميل، راح أختار جيميل. ثم أضغط على Copy and Proceed. مبروك، توقيعك الإلكتروني صار جاهز للاستخدام. راح نفتح البريد الإلكتروني، ثم نختار Settings. بعد ما نختار Settings نختار All Settings. ننزل في الصفحة لحد ما نوصل لخيار Signature. نضغط على Create New. نختار اسم التوقيع. بعدين نضغط لصق أو Paste في الفراغ. بالإمكان إضافة رابط للصورة في التوقيع. أنا هنا حطيت رابط القناة، أو بإمكانك تلغيه إذا حبيت. تضغط على Save Changes. الحين راح نجرب التوقيع عشان نشوف الشكل النهائي. هذا الشكل النهائي. أتمنى الفيديو نال على إعجابكم. سلام.